السلام عليكم متابعي قناة يومية أنا في إيطاليا. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. كنرحب بالناس الجداد اللي يدخلوا عندي القناة، ونرحب اكيد بالناس الجداد اللي غاديين يدخلوا. كنتمنى يا ربي لاول مره تيزور القناه ديالي ما يبخلش عليا بالاشتراك وبلايك وبارطاج القناه باش هكا تعم الفائده يا ربي. اليوم ان شاء الله جيتكم فيديو جديد، جيتكم بالغريبه معلكه اللي كتجي يا سلام، غير بعجينه وحده غادي نتخرجوا منها 4 الاشكال اللي غادا تنفعكم ان شاء الله، او غادي نتحضروها في العيد الفطر باذن الله، بمكونات بسيطه كيف ما عودتكم دائما، شي حاجه اللي في المستوى وبمكونات بسيطه ومقادير سهله واقتصاديه. كنتمنى يا ربي الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما نطولش عليكم، نخليكم مع المقادير والطريقه. بسم الله. هنا عندي واحد الكيلو ديال الكاوكاو. الا كان متوفر عندكم الكاوكاو البلدي داك الاحمر يكون احسن. كيف ما كتعرفوا الكاوكاو البلدي الاحمر كيكون بنين شويه، انا ما متوفرش عندي، استعملت غير هذا. المهم صرحته في اللاطه ونقيته وفزكت واحد الفوطه وهكا مسحته من الغبره والتراب اللي كيكون فيه صافي، ودخلته الفران واحد 10 دقائق حتى تحمر. المهم في التحمر ما يتحمرش بزاف، المهم يكون باقي هكاك اللون ديالو ابيض ولكن يكون قصاح شويه. المهم غادا نستعملو في الغريبه بالقشور ديالو. المهم اول حاجه صافي من بعد ما تحمر في الفران خرجته حتى برد شويه صافي، وطحنته في الهاشوار. ممكن تستعملوا الهاشوار، ممكن تستعملوا المولينكس، اي حاجه متوفره عندكم ممكن نطحنوا فيها. المهم هنايا غادا نطحنو بالشكل اللي بغيت انايا. المهم ما يكونش مطحون، يكون نيل بزاف وما يكونش شويه باقي غليظ. غادي نشوفوا كيفاش بغيتو الشكل ديالو. صافي هنا دابا انا غادا نوريكم. المهم على هذا الشكل هذا يكون على شكل السميده او شكل الكسكسو. المهم غادا نستمر بالكيفيه حتى نطحن الكميه اللي عندي كامله، الكيلو ديال الكاوكاو كامل. صافي هنا وغادا نديرو في واحد القصريه، غادا ندير هذا الشكل بحال ما هكايا بيديا باش ما تكونش باقا شي حاجه غليظه. المهم هنا عندي واحد المعلقه ديال القرفه، واستعملت واحد القبصه ديال الملحه، استعملت كاس ديال السكر سنيده بالعبار ديال العنبه، لان ممكن اللي عزيز عليه الحلاوه ممكن يضيف كاس وربع شويه. هنايا استعملت واحد 2 معالق ديال المربى ديال الحلويات. صافي غادا نخلطو مزيان وغادا نضيف واحد الكاس ديال الزيت حتى هو بعبارة العنبه. صافي غادا نحاول نبسبس هذاك الخليط اللي عندي ديال الكاوكاو بالزيت، غادا نحاول نخلطو معاه مزيان. صافي هنا من بعد غادا نستعمل البيض اللي غنستعمل حسب الحاجه. المهم في الاول غادا نستعمل غير 2، غادا نديرهم في واحد الزلافه وغادا نخفقهم مزيان وغادا نبدا نخلط العجين ديالي. غادا نبدا نستعمل غير بالجوج حتى نحصل على عجينه تكون رطبه وكتلصق في اليدين. دابا غادا نزيد 2 بيضات ثانيين، غادا حتى هما نخفقهم مزيان وغادا نكمل بهم العجينه. المهم هنا دابا غادا نستعمل الخماره من وزن 15 غرام. المهم الا استعملتو غير ديال 8 غرام استعملوا 2. صافي هنا غادا نكمل هكا الخليط ديالي حتى نجمعو مزيان بهذاك البيض. البيض كيف قلت لكم حسب الحاجه، لان الحجم ديال البيض كيكون ماشي قد كاين الصغير كاين المتوسط كاين الكبير. المهم انا استعملت هنا البيض، استعملت 4 كيف كتشوفوا، شاطت ليا وحده. صافي العجينه هنا من بعد ما ارتاحت واحد 5 دقائق غادا نشكلها، غادا نقسمها على 4، غادا نقسمها على 4 الكويرات. غادا نحاول نكورهم هكايا ونحطهم في الجنب. اول كويره درت فيها الجنجلان، درت فيها تقريبا واحد 2 معالق ديال الجنجلان اللي مصهد شويه في المقله. صافي وحاولت نخلطو مزيان مع الكاوكاو.
صافي هنا غادا ندوز الكويره الثانيه اللي غادا نستعمل فيها الزبيب. ممكن تستعملوا اي فواكه جافه عندكم، وممكن تستعملوا حتى القشور ديال البرتقال معسلين، حتى هما كيجيو زوينين، ممكن تستعملوهم. هنا غادا ندوز الكويره الثالثه اللي استعملت فيها الكاكاو المر. ضروري تكون نوعيه جيده. صافي غادا نحاول حتى هو نخلطو مزيان هكا كينات ونحطو في الجنب. الكويره الرابعه استعملت فيها الفلون ديال الفاني. ممكن تستعملوا الفلون ديال الكراميل، حتى هو كيجي زوين، ممكن تستعملوه. انا استعملت غير ديال الفاني. غادا نحاول ندخل هذاك الفاني في العجين ديالي. صافي هنا غادا نحطهم في الجنب وغادا نغطيهم باش هكا العجينه هذاك الخليط ما ينشفش. هنا الاول اللي استعملت فيها العجينه الاولى اللي استعملت فيها الجنجلان، غادا نفندها غير في السكر كلاصي. المهم ضروري يديكم دهنوها بشويه ديال المزهر باش هكا ما تلتصقش لكم العجينه في يديكم، لانها كتكون التصقات. الا بغيتو مثلا تحطوها ترتاح في الجنب ولقيتوها نشفات، عاودوا زيدوا شويه ديال البيض. كيف قلت لكم البيض حسب الحاجه، كاين الكاوكاو اللي كيشرب كاين اللي لا. المهم غادا ندير واحد المنديل حدايا يكون فازل، غادا نمسح فيه يديا باش هكا ما يعمرش ليا السكر، يمشي ليا اللون ديالو. صافي وغادا نضغط عليهم هكايا باش تجيني الحلوى ديالي نقيه، ما يجينيش فيها داك السكر كلاصي، يجيني فيه اللون ديال الكاوكاو. صافي غادا نفندها هكا في السكر كلاصي وغادا نضغط عليها بيدي وغادا نحطها في اللاطه اللي مفرشه فيها الورق ديال الطبخ، ضروري باش هكا ما تلصقش لينا الحلوى. صافي دابا هنا غادا ندوز للثاني اللي استعملت فيه الزبيب. غادا نديرو حتى هويا بكويرات بحجم متساوي. ما غاديش تكون عندنا الكويرات كبارين، حيت كما كتعرفوا الغريبه ما خاصهاش تكون كبيره. المهم هنايا درتهم كويرات صغارين، دوزتهم في البياض ديال البيض، ومن بعد درت ليهم اللوز كونكاسي. ممكن تستعملوا اللوز ايفيلي اللي متوفر عندكم، حنا ما متوفرش عندنا هنايا في ايطاليا. المهم استعملت غير اللوز كونكاسي. المهم ضروري تديروا ايديكم شويه في المزهر كيف الاول باش هكا ما تلتصقش لكم العجينه في يديكم. والا لقيتوها ناشفه تزيدوا شويه ديال البيض. غادي يكون عندكم هذاك الصفار ديال البيض، لان البياض كدوزو فيه الخليط ديال الكاوكاو. ممكن الا لقيتوا العجينه ديالكم نشفات ممكن تزيدوا هذاك الصفر ديال البيضه. صافي هنايا انايا شكلتها وحطيتها في اللاطه. الفران ضروري يكون شاعل عليه من الفوق حتى تشقق لينا الغريبه، ومن بعد نطفيو عليه من الفوق ونشعلو من التحت. وضروري الفران يكون سخون. كيف ما كتعرفوا الغريبه باش تنجح معاكم وتشقق خاص ضروري يكون الفران سخون مزيان. هنايا انا دزت للشكل الثالث اللي غادي حتى هو نفندو في السكر كلاصي، ندير فيه نزوقو بالكركاع من الفوق. الكركاع تكون كبيره. المهم قسمتها على جوج كتجيب هذا الشكل هذا. المهم هاد الكويره الثالثه راه هي ديال اللي استعملت فيها الفلوم بمذاق الفاني. صافي غادا نضغط عليها هكا وغادا نلصق فيها هذيك الكركاعه من الفوق. المهم انا عطيتكم غير اختيارات وانتم ممكن تستعملوا اي حاجه. صافي هنا غادا ندوز للرابع والاخير. غادا نشكلو حتى هو كويرات. غادا نديرو في البياض ديال البيض ونديرو في الجنجلان. ممكن تستعملوا الجنجلان الابيض، انا ما متوفرش عندي، غير متوفر عندي غير هاد الجنجلان الاحمر. صافي حتى هو غادا نحط هكا في اللاطه، غادا نضغط عليه هكا كانت باش يجينا الشكل ديالها زوين. صافي هكا غادا نستمر بنفس الكيفيه حتى نكمل كل شيء. وفي هذا الوقت هذه الفران حتى هو راه مشعل عليه، راه سخون بنفس الطريقه ديال طياب اللاطه الاولى. شاعل من الفوق الفران، شاعل من الفوق ومن بعد كتطفيو عليه من الفوق وتشعلوا عليه من التحت. طريقه الطياب ديالها غادي نخليوها شاعل عليها الفران من الفوق واحد 5 دقائق، ومن بعد
غادي نطفيو من الفوق وتخليوه يشعل غير من تحت تقريبا واحد 7 ديال الدقائق وتخرجوها. تبارك الله كيف ما كتشوفوا راه كتجي معلكه، يا سلام، وكتلوح كميه كبيره. خرجت لي تبارك الله هنا 84 حبه، غير بكميه قليله تبارك الله، راه غير كيكلو ديال الكاوكاو لاح ليا كميه كثيره. كنتمنى يا ربي الفيديو ديالي ينال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا بلي لايك وبكومونتير زوين وبارطاج القناه. شكرا لكم على التتبع ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.